في دقيقة واحدة فقط انفجر البركان وحلت الكارثة ومحيت المدينة من الخارطة. مرحبا بكم متابعينا الكرام. راوي القصة يحكي لنا اليوم عن كارثة مهولة سببها ثوران بركان تم تصنيفه كأحد أخطر البراكين في العالم. بدأت القصة كالتالي: مدينة سامبيير الواقعة على ساحل البحر بجزيرة مارتينيك التابعة لأقاليم ما وراء البحار الفرنسية. كانت مدينة سامبيير تنعم بالكثير من المميزات التي لم تكن في غيرها، فقد وصلها التيار الكهربائي في العام 1898، شبكة الهاتف قبل ذلك بعامين، وعلاوة على ذلك كانت فيها بورصة تجارية. أما ميناؤها التجاري فقد كان له الدور الهام في نقل البضائع والسكر والنبيذ نحو أوروبا. كانت مدينة صناعية وتجارية ومركزا ثقافيا بامتياز. في مطلع القرن العشرين كانت مدينة سامبيير في أرقى درجات ازدهارها، ولذلك سميت باريس الصغرى. كانت الأغنى والأهم والأكثر حيوية في ساحل جزر الكاريبي. باختصار إنها مدينة فيها الحياة كلها. كان لمدينة سامبيير مشكلة متكررة مع بركان مونبيليه، الجبل الذي يبعد عن المدينة 7 كيلومترات فقط. شهدت المدينة ثورات عديدة لهذا البركان، كانت أبرزها في العام 1792 وعام 1851. أما بركان عام 1902 فقد كان الأعنف والأقوى الذي حمل معه الكارثة الكبرى. في أواخر إبريل لعام 1902 شهدت المناطق المجاورة لجبل مونبيليه عددا من الهزات الأرضية الخفيفة. ظهرت تلك الهزات الأرضية بالتزامن مع بداية نشاط البركان في جبل مونبيليه، وخلال تلك الفترة أطلق البركان بشكل متواصل كميات من الغاز والدخان. كانت تلك أولى علامات الكارثة التي ستحل قريبا بمدينة سامبيير، إلا أن الغريب أن أهالي المدينة لم يرعبهم ذلك ولم يحملهم على الخروج من المدينة. لربما كانت الثورات السابقة للبركان ليست بالكبيرة التي تستدعي هروبهم من المدينة. بعد الهزات الأرضية وبداية نشاط البركان خرجت العديد من الحشرات والحيوانات السامة والأفاعي القاتلة. خرجت من الغابات المجاورة وانتشرت في أرجاء مدينة سامبيير، وخلال أيام قليلة تسببت تلك الأفاعي والحيوانات السامة في إرعاب السكان ومقتل قرابة 50 شخصا. كانت تلك علامات أخرى لأهل المدينة، ومرة أخرى لا ندري ما الذي جعل سكان المدينة يفضلون البقاء على المغادرة. السكان جميعا في مدينتهم رغم خوفهم من الأفاعي والحيوانات. علامات الكارثة تقترب والإشارات تتوالى، لكنهم لم يبالوا بذلك. آن وقت الكارثة. التوقيت 8:00 صباحا. التاريخ 8 من شهر مايو سنة 1902. بعد 8 أيام من الهزات الأرضية وانتشار الأفاعي اهتزت المنطقة على وقع انفجار رهيب أعلن عن بداية ثوران بركان مونبيليه. ارتفعت غيمة دخانية ساخنة جدا حارقة مميتة مليئة بالغازات والرماد البركاني والغبار الملتهب، سرعان ما اتجهت نحو مدينة سامبيير. اتجه الدخان الملتهب نحو المدينة بسرعة قدرت بنحو 450 ميلا في الساعة، ليتسبب في حرقها بشكل كامل خلال دقيقة واحدة فقط. كانت تلك شهادة مرعبة قدمها ركاب عدد من السفن المتواجدة في عرض البحر.
فقد شاهدوا المدينة تحترق وتنتهي. أسفرت هذه الكارثة عن مقتل سكان سامبير حرقا بالكامل. كان الدخان قادرا على حرق الجهاز التنفسي لكل من حاول استنشاق بعض الهواء. بعد 3 أيام من وقوع الكارثة وصلت فرق الإنقاذ الفرنسية إلى المنطقة لتصعق من هول ما شاهدته، حيث تحولت المدينة إلى كومة من الحجارة والرماد. فضلا عن ذلك، وحسب التقارير الفرنسية، تمكن 3 رجال فقط من النجاة. هذا الواضح في الصورة، وواحد منهم يتأمل الخراب والموت الذي سحق المدينة. نجا الأول بفضل تواجده في عرض البحر زمن وقوع الكارثة، أما الثاني فقد كان غائبا عن المدينة. أما الثالث فهو صاحب هذه الصورة، لوجر سيلباريس. لم يكن سيلباريس سوى رجل مكروه ومثير للمتاعب. سجنه أهل المدينة في اليوم السابق من ثوران البركان، وأنقذته الجدران السميكة للزنزانة من هول الكارثة، إلا أنه عانى من حروق كبيرة نتيجة الحرارة الشديدة التي تأثرت بها جدران سجنه، ولعله حظ المكروهين. لا يزال البحر يحفظ ذاكرة الحادثة جيدا، فبقاع البحر توجد العديد من السفن المحطمة قابعة في قعره حتى الآن. صنفت هذه الكارثة كأسوأ ثوران بركاني عرفه القرن ال20. ومرة أخرى، ما الذي جعل أهل مدينة سامبيير يفضلون البقاء على الخروج رغم كل ما شاهدوه من مقدمات سبقت الكارثة المهولة؟ في نهاية القصة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. شاركوا القصة مع أصدقائكم، ننتظر تعليقاتكم. إلى اللقاء. كان معكم راوي القصة.